السلام السلام، السلام عليكم. اليوم كي تشوفوا نازلين المغرب وكنا فرحانين بزاف، ولكن هذه اول مرة غادي ننزلوا، ولكن ماشي بوحدنا، غادي ننزلوا حنا وولاد اختو وبنات اختو. كما كتشوفوا المطار كان عامر بزاف بزاف، كلشي مسافر، كلشي قهر الجو. هنايا علي قال لي صوريني، شاد فولد اختو مع داير راستا، قال لي صوريني نشد فيه شوية. طيرني. المهم هنايا كنا كنتسناو باش يديروا لنا check in passeport وباش نطلعوا للطياره، ولكن كان البرد بزاف والشتا. هنا كنت نصور لكم تبارك الله الشتا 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 خيط من السما، وكان البرد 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 لواحد الدرجة ما تصوروش. هذه حاجاكم شهر 7، شهر 7 والشتا هكا والبرد هكا. وهنايا درت لكم فيديو باش تشوفوا تبارك الله قوة الشتاء، قوة الرياح. تنقول لكم ها لندن في شهر 7، ها لندن في الصيف. صافي هنا راه فزقنا الصراحة. المهم هنا كنا في الطيارة وبدا تيبان لينا المغرب، وبدا تيبان لينا تبارك الله الصهد تاع المغرب كما كتشوفوا الشميشه. هنا وصلنا للمغرب مراكش، هنا وصلنا لمراكش، وهنا كانت بات تنزل الطيارة تبارك الله تيبان لنا الجو غزال وجو زوين، ما كاين احسن من الجو تاع المغرب والجو تاع بلادنا كما كتشوفوا تبارك الله الجو زوين. هنا نزلت بينا الطيارة وكنا فرحانين، واخا كنت في المغرب الشهر اللي فات، ولكن وقت ما كنجي المغرب كنكون فرحانة بزاف بزاف، حيت تبارك الله كنشوفوا الوالدين وكنشوفوا الخوت، وحتى الجو تبارك الله مساعد، واخا كاين الصهد بزاف، ولكن اللهم الصهد ولا البرد. المهم هنايا نزلنا وضربنا داك الشوم تاع البرد تاع الصهد يا ربي. ومهم كنا فرحانين بالجو، خلينا هنايا الضبابه ومشينا لقينا تما الشميشه والجو زوين، كلشي فرحان وكلشي نازل عاجبو الحال. هنا كنت نصور لكم الناس نزلوا من المطار كما قلت لكم، شي كيتسنى شي. هنا وصلنا دخلنا المطار تاع مراكش تبارك الله، كنت نصور لكم فيه زوين غزال، من احسن المطارات عندي، لا من ناحية الديكور لا من ناحية النقل. المهم كيعجبني المطار تاع مراكش، كيعجبني المطار تاع مراكش زوين بزاف. هنا صورت لكم من برا تاني باش تشوفوا الناس، كان خاوي الصراحة، ما لقيناش عامر وما لقيناش الزحام، وجينا مع العشية تبارك الله كانوا شاعلين الضواو. صافي مشينا للدار، وهنا يحطوا لنا كاسكروط، درنا كاسكروط، ومن بعد بالليل تاني يحطوا لنا العشاء. وهنايا جالسة تنغمس وتنعطي لقلبي جالسة تنغمس، تبارك الله جالسة تنغمس ونعطي لقلبي، توحشت الدجاج المحمر وداك الشيء. وانا زعما راه تنتبنن الدجاج محمر بحال شي وحده مسكينه ما عمرها ما ذاقته هي انا. سبحان الله العظيم الماكلة تاعت المغرب فيها طعم تاني.